زعما درت وريضه خصها تبقى وريضه. بون في التنتيف جو بونس كو سا سفو يولي قد هكا. Hello! Hello, j'espère que vous allez bien, que Faïqin en forme, Nashten et compagnie. Pour ma part, I'm good, alhamdoulilah. Je viens de finir la séance d'afro sur Zoom. Puisqu'on n'a pas c'est le confinement, mais là c'était sur Zoom. D'abord, c'est le confinement, mais est-ce qu'on a de la vidéo? Anyway, je voulais tourner une vidéo à la livraison اللي عاد وصلتني اليوم and I'm so happy to show you شنو هي هاد la livraison. Attendez, je vais vous montrer. Et la lumière fut. Je viens de recevoir la tant attendue brosse Revlon. Je suis hyper contente parce que c'est une brosse li I'm like شحال قلبت عليها partout. Elle est en rupture de stock everywhere. Oui. On va l'enlever, ça sera mieux. Je vous disais donc عايزة نقلب على هاد la brosse Revlon everywhere وما لقيتهاش. Donc ملي ما لقيتهاش qu'est-ce que j'ai fait? Ben j'ai commandé la fake Revlon parce que oui خرجت واحد la marque made in China forcément. C'est le roi de l'imitation et de les inspirations. Et du coup مشيت كنقلب لقيت كاينين دو بروس one step made in China, وحده 1000 واط وحده 1200 واط. Et on dit que la 1200 واط حسن من la 1000 واط. That's what they say. الله اعلم. انا عندي la 1000 غادي نجربوها هي والغيفلون نشوفوا واش كاينه une différence. Breaking us down when we all should let it be. We belong to you and me. I believe in you. La da la. Bah, de tout à l'heure c'était un mess la salle de bain parce que غرقت l'huile partout. عاد بديت كنمسحها كنديرها في شعري just kidding. بدات في شعري مسحتها et j'ai pris l'huile من القرعه ودرتها في شعري. Et je sais que la vidéo sera malheureusement reprise par des revendeurs qui ont peu d'éthique parce que هادشي اللي وقع. كنت درت دي ستوري على ديك لا وان ستيب اللي كانت وصلتني. جات واحد لاباج out of nowhere واش كتبيع المزيان واش كتبيع الخايبه واش كتبيع شي حاجه ما كايناش واش سو سون دي اسكرو ما كيصيفطوا لكمش بيتيتر اصلا لا بروس ديالكم. خداو لا فيديو ديالي من ستوري وحطوها كوم كوا زعما خديت من عندهم و جو سوي ساتيسفيت دو برودوي alors que ما كنعرفهمش. دونك فيت très attention à l'achat ديال هاد لي دو برودوي. انا نعطيكم لي باج دو كونفيونس اللي خديت من عندهم. Il y a une parfumerie في قنيطرة ديال اللي سميتها ايفا بلوش قنيطرة اللي خديت منها لا وان ستيب ميد ان تشاينا. اي لا ريفلون خديتها من عند اسماء اكسسوارز شوب. اي vous avez un code promo moins 10% اللي هو زي 10. جو vous mets tout en barre d'infos. هادو هما لي سيت اللي انا كنقترح عليكم. سيتات واحد اخرين خداو هاد الفيديو خداوني كنصايب شعري بيهم وحطوهم. جو لي كوني با ما كنعرفهمش ما عمري شفتهم في حياتي. اي vous voilà averti. Vous voilà averti parce que après تاخدوا شي سيت ينصبوا عليكم ما يصيفطوا لكمش لا بروس تقول لي زين مشنا الفيديو ديالك تماك. je ne connais pas ces sites. les deux sites ولا les deux pages Instagram اللي كنقترح عليكم راه هما في صندوق الوصف. دونك هما اللي تمشيو تشوفوهم parce que le reste je ne vous promets rien. hello back. donc mes cheveux ما نشفتهمش ما قصتهمش ما درت ليهمش سيروم اذا نفخوا كما كتشوفوا. حيت جينيرالمون مني كنغسل شعري سوا كنضفرو سوغ بلاص كمسا. الله يغد لي كيكون عندي دي بوكل بلا حراره. الا بغيتو تعرفوا كيفاش تبوكليو شعركم بلا ما تستعملوا الحراره غنخلي لكم لا فيديو في هاد الاي اللي هنا ولا اللي هنا. اي سوا كندير له هذيك القضيه سوا كندير له ان سيروم بور كيل سو كالم. المهم ما كنخليهش بحال هكا ماشي كندوش وكنمشي الناس وكنخليه الصباح يصبح كيف ما بغا. دونك اليوم صباح كيف ما بغا شعري. زعما درت وريضه خصها تبقى وريضه. وصلت الوقيته اللي كاملين كتساينوا بغيتو تعرفوا على الفرق ما بين لا بروس اللي هي the real one ديال غيفلون اي ليميتاسيون ديالها اللي هي هذه one step made in China. On va ouvrir Revlon. La brosse كتجينا comme ceci la Revlon. هذه حتى هي راه جات في البواطه ديالها غير لحتها الصراحه بواطه ديال وان ستيب. دونك نحلوها
Et tada! I'm so happy. بون دايرين معها كتاب ما غنقراوهش ياك حنا بغينا نشوفوا الريزولطا نيشان. لا بروس ديال ريفلون ديجا هادي ديالها البري، هاد الحديده اللي هنا اللي كتصايب الشعر البري هادي اون ديري ميكا. دونك الا كتسمعوا صوت سمعوا فيديو اسمر سمعتوا اون ديري اون سورت دو حديده في لا ريفلون الوغ كو في ديال الشينوا اوبس اون ديري on dirait que c'est du plastique. Donc déjà كاينه هذا الفرق وهذه الحديده ديالها كتبري وهذه البلاستيكه ديالها ما كتبريش as you can see. Ensuite في la Revlon حتى هي فيها les deux différents types de poils في la brosse. Je sais pas si vous arriverez à voir. كاينين هاد لي بيكو الكبار et كاينين وحدين صغار بحال en poil de sanglier de faux sanglier هادو. Et pareil pour la one step, mais vu que استعملتها هادو مش نتفين كتر. Mais bon هادي راه مستعملة 3 fois je pense. اليد ديال لا وان ستيب elle est plus sympa. علاش؟ باسكو انا يدي كيعرقوا بزاف، غادي تلقاو بزاف ديال الطبائع فيها باسكو يدي فريمون كيعرقوا بزاف. داكشي علاش على لا كليم كنتمنى زعما تنفعني شي شويه. هنايا الي مات دونك ملي كتشدها ما كتزلقلكش من يدك فاسيلمون، الوغ كو هادي لا تيكستور باش مصيبه في كو غير كنشدها فريمون ريغاردي غادي يبان لكم غير كنشدها يدي كتزلق، الوغ كو هادي je peux la maintenir plus facilement avec des mains moites. Donc voilà. Ensuite هادي روز من التحت، هادي كحله من التحت. Pareil, vous avez des niveaux في هادي et des niveaux في هادي. Et هادي عندها الغوز هابط من الفوق حتى لتحت، هادي غوز غير في هاد الجهه. Et voilà. Et هادي le câble ديالها il tourne pas alors que la Revlon le câble كما كتشوفوا il tourne plus facilement, donc يمكن لكم تستعملوها beaucoup plus à l'aise. Donc هادو هما لي ديفيرونس اللي بانوا ليا هاد الساعه. Et sinon la brosse, j'ai l'impression que la Revlon طول. Oui, regardez. La brosse Revlon طول من la brosse الأخرى. Donc la Revlon elle est plus grande que هادي. Et j'ai l'impression que la one step ديال الشينوا عرض من la Revlon. Donc غندير النص ديال شعري اليسري بلا ريفلون والنص ديال شعري اليمني بالوان ستيب ميد ان تشاينا اند ليت جو. ما عرفت فين نقدر نشري دي غون ديال سميتو ديال القطن باسكو جي هادو مي ايبر قدام دونك دوكو كلهم تقطعوا كلهم تحرتكوا. هذا ميم فيه الصباغه ديال اليدين ومقطع من لو بوس. Et je ne sais pas où est-ce que je peux acheter ce genre de gants ديال القطن. الا كنتو عارفين خليو لي اون كومونتير عافاكم فين نقدر ناخذهم باش نبقى نصيب شعري بهم باسكو فيو كو يدي كتعرق ما كنتحكمش مزيان في السيشوار. Je sépare les cheveux ديالي en 3 parties généralement en 2 parties هكا. دونك كنقسم شعري في النص لجوج اجزاء ومن بعد كل جزء كنقسمو ل3 د الاجزاء هكا. كي كنديرو ندورو هادشي. Ok, donc غنستعمل فيهم بجوج لا température maximale comme ça on est tranquille. Donc ها هي la première partie مصيبه بلا Revlon, j'aime beaucoup. كما كتشوفوا ما كتليسيش ماشي بحال ان فير ا ليسي c'est-à-dire que كيبقى لك فريمون دو فوليوم في الشعر ديالك. دونك احنا استعملنا لا Revlon. De l'autre côté, je vais utiliser la One Step Made in China, la 1000 watts. Pour info, plus كتاخد كثرت الشعر بلوس كتاخد الوقت انك تصيب شعرك وتعاود تصيب ديك لاميش وتعاودها. بلوس لاميش كتكون رقيقه بلوس لاميش كتخدم يمكن لك تخدمها رابيدمون. دونك جالوم وان ستيب ماشي نفس الصداع ديفيرون. ديروا بوز لهاد لا فيديو اوكي
وسيروا اشتركوا في القناه الا كنتم مشتركينش، ديروا سبسكرايب، سيروا ضغطوا على سابوني، اشتركوا في القناه باسكو سا مفرا بليزير. هادشي كامل باش ما نوريكمش شعري داكشي دايره هكا. ما تنساوش اوسي ديروا لي لايك لهاد لا فيديو اللي عجبتكم وتفعلوا الجرس باش يوصلكم لي نوتيفيكاسيون ديال لي فيديو جداد. ويلا نكملوا الفيديو. كنحاول نشوف واش كاين شي فرق. لا بروس وان ستيب ديال الشينوا سخن من لا ريفلون. كنحس بشعري كيسخن بوكو بلوس كو لا ريفلون كنحس بشعري ما كيسخنش اوطون. مي باغ كونطخ جي لامبرسيون كو هادي ليس بلوس كو هادي، يعني هادي جي لامبرسيون كو فيها بلوس دو فوليوم كو هاد الجهه اللي صايبت بلا وان ستيب ديال الشينوا اللي كتهبط الشعر اونكور بلوس كو هادي. كيما كتشوفوا ريغاردي هذا طول من هذا، سي باسكو هذا بقى فيه بوكو بلوس دو فوليوم وهذا هبط بوكو بلوس. ابري النيفو ماكسيمال ديال لا ريفلون ما يسخنش اوطون كو النيفو ماكسيمال ديال لا وان ستيب. دونك بوتيتر كو لا ريفلون كتحافظ على الشعر اكثر من لا وان ستيب باسكو كنعرفوا بلوس لا تمبيراتور كطلع بلوس بيان سور الشعر كتحرقو اكثر. دونك جو بونس كو سي بلوتو سا. دونك نكملوا. On va faire tous les cheveux من اليسار ومن اليمين عاد فريمون نعطيكم لا في ديالي فينال. Je reprends la Revlon. Donc voilà où on en est de la Revlon. Je reprends la One Step China. Je trouve que définitivement هذه ديال الشينوا كتصيب الشعر beaucoup plus rapidement que la Revlon parce que je trouve que سخن. انا بعدا كنصاد بزاف مني كنستعمل هذه ديال الشينوا بلوس كو مني كنستعمل لا Revlon. مي تا لا Revlon سخونه attention c'est juste que كتجيني هذه سخن. je ne sais pas واش c'est juste moi mais en tout cas je sens que هذه سخن. ثاني شيء لاحظته حد الان في الشعر ديالي سي كو في لو كوتي ريفلون ما عنديش شناتف بحال اللي عندي في لو كوتي ديال لا وان ستيب. يعني ما عنديش دوك شنو كنعيطوا لهم التنتيفات لي زانتين. J'ai pas autant d'antennes, je vais essayer de نقرب لكم pour que vous puissiez voir. Là, j'ai vraiment beaucoup كتشوفوهم. J'espère que تكونوا كتشوفوهم. انا vous voyez مشيت لكم الحيط باش بان لكم. دونك لا سي vous voyez bien عندي بزاف ديال الشناتف في لو كوتي وان ستيب دونك ميد ان تشاينا. فريمون كنحس بشعري بحال كيولي الكتريك وكيتشنتف. مي il est par contre beaucoup plus lisse que في لو كوتي ديال لا Revlon. فين je le trouve moins lisse. جو trouve plus volumineux. كنحس بكاين الفوليوم اكثر في هاد الجهه كهاد الجهه. هاد الجهه الي ليس هابطه. مي باغ كونط كيما قلت لكم كاينين الشناتف اللي جو ديتيست في الشعر واللي كتبقى باين بحال ما درتي حتى شي مجهود في الشعر ديالك. الوغ كو لو كوتي ديال لا Revlon كاين شناتف مي rien à voir مع هاد الجهه. هاد الجهه سي فريمون obvious باينين بزاف ça se voit trop alors que le côté ديال لا Revlon فريمون ما باينينش وما كاينينش اصلا كتاب. فريمون قلالين. فريمون هاد الجهه مشوكه. فوالا جي تروفي المو. هاد الجهه كتلقاوها مشوكه الوغ كو هادي با دو تو. جو découvre avec vous hein. On va terminer avec je vais نجبد لا Revlon pour هاد لو كوتي. Par contre ce que j'ai remarqué aussi c'est que l'autre la one step كدور plus facilement في les cheveux. كيمكن لك تدورها plus facilement que هاد لا Revlon. هاد لا Revlon je trouve que ما كدورش aussi facilement que الاخرى. Mais vraiment là j'ai je sais pas vraiment ما عرفتش واش vous arriverez à voir à la caméra mais c'est ça se voit. Ça se voit que عندي بزاف ديال الشناتف. Au début je me disais c'est parce que كنصيب شعري وهو فازك et généralement ملي كتصيب شعر وهو فازك كيولي الكتريك وكيتشنتف بزاف. mais là je vois que كاينه une big différence entre هاد الجهه اللي vraiment presque ما فيها حتى شي شنتوفه حتى شي antenne alors que هاد الجهه j'en ai beaucoup. donc je continue avec la Revlon.
vais terminer le côté Revlon. نكمل في خطره باش نكمل عاوتاني لا خرجه اخرى خطره. Done with le côté Revlon. Je reprends la one step et نكمل بها l'autre côté. وصلت سخونه. Donc je ne sais pas واش كتبان لكم la différence. انا الصراحه كتبان ليا في الشعر ديالي vraiment on voit une différence. Déjà regardez la différence في الدوره ديال الشعر. بلا ريفلون j'arrive اني ندخل شعري vers هاد le côté alors que بلا one step j'y arrive pas كيبقى هابط. Je vais réessayer. Après plusieurs tentatives, que tu y arrives, mais un peu difficilement par rapport à l'hada qui est rebondi. Sinon, au niveau du volume, il n'y a pas photo, je pense que c'est comme mzien, fatsouera. Had le côté qui a beaucoup plus de volume et de forme que had le côté j'ai vraiment lisse minna et qui prend un peu forme meltert. Yani, là j'ai l'impression que la one step dial chinois j'ai plus de volume vers le bas dial chari, alors que la Revlon j'ai l'impression que chari radi homogène, on va dire ça comme ça, et que radi ou qui graduellement. Regardez, radi ou qui et il prend du volume graduellement, alors que bhadi je trouve que là habat bzaf et là ça prend un peu plus de volume. Si vous voyez ce que je veux dire. Yani radi يكون عندكم plus un résultat lisse bla one step dial chinois que بلا ريفلون qui te donne واحد لو فوليوم. هادشي اللي كتواعد به اصلا لا ريفلون ولا وان ستيب انها تصيب لك شعرك وتخلي لك الفوليوم ديالك ما تنقصوش ليك فحال ان ليسور. دونك جو تروف كو لا ريفلون elle respecte plus شنو كتقول que la one step. Après dernier petit détail et je ne sais pas واش غادي يبان لكم بزاف ou pas, على ما كيظهر لي كيبان لي بلي كاينين شنيتفات كثر من جهه la one step que من جهة لا ريفلون. Je vais essayer نقرب لكم ou plutôt نقربكم ليا ولا نقرب لكم. C'est la même chose. Regardez. Je vais essayer d'être comme ça باش يبان لكم مع الحيط بيض شعري d'une part et de l'autre. Je trouve que déjà من القدام لا ريفلون مصيبه حسن. Je trouve parce que je trouve que هنا la one step الاخرى elle a trop lissé et خلات بزاف الفوليوم لتحت. Donc je trouve que هنا c'est plus proportionnel et je trouve que عندي شناتف كثر من هاد الجهه ديال لا وان ستيب ديال شينوا كو من جهه لا ريفلون و ما كاينينش بزاف ديال الشناتف اون لي فوا با بوكو. ماشي ما كاينينش خطره كاينين باسكو جي دي بيبي هير اي سي نورمال يكون عندي شناتف سوف كو j'en vois beaucoup moins ici que في هاد الجهه. C'est ce que je remarque. Après, je ne sais pas. Ce que je vais faire, c'est que je vais laisser شعري vivre pendant واحد ساعتين ونرجع لكم بالريزولتا ما بين التصاويبه ديال وان ستيب وما بين التصاويبه ديال لا ريفلون. باسكو ملي كنت كنصايب شعري بلا وان ستيب حيت اللي وصلتني الاولى كان الريزولتا سور بلاص كيكون ليس ومن بعد كيتنفخ ليا ان بو شعري كيعطي واحد الريزولتا زوين ديال دي شفو مصيبين ما مصيبين فهمتيني كيبان بحال شعرك ناتوريلمون هكاك ماشي مصيبه بروشينغ. دونك كيتنفخ و il bouge un peu. غنشوفوا واش حتى لا ريفلون سا الميم كا ولا سافا ريستي بحال هكذا. ما غادي ندير لا سيروم لا كريم لا حتى شي حاجه. دابيتود كندير ان سيروم ملي كنسالي بروشينغ ولكن دابا ما ندير حتى حاجه بور نو با فوسي لي ريزولتا ونخلي الشعر من هنا يعيش ومن هنا يعيش ونشوفوا النتيجه ديالو من بعد واحد الساعتين. سينو لي بوين بوزيتيف اللي لقيتهم في لا وان ستيب واللي ما لقيتهمش في لا ريفلون سي كو فريمون ضربه جوج بلا وان ستيب كتكون نشفتي شعرك الوغ كو بلا ريفلون سا برون بلوس دو طون انك تنشف الزغبه ديالك. يعني كتاخذ وقت كبر انك توصل للنتيجه اللي انت باغيها كو بلا وان ستيب. مي اون ميم طون واش ما كتخرجلكش على الشعر هذا هو السؤال حيت لا وان ستيب مازال حد الساعه كنحس بهاد الودن اطرطق بالسخونيه الوغ كو هادي وي سخونه مي با اوطون كو لا وان ستيب.
مي دوكو فيكو لا وان ستيب سخن من لا ريفلون مني كتصيب بها شعرك كيتصيب اسرع بكثير. دونك هاد الجهه تصيبت ليا اسرع من هاد الجهه ديال لا ريفلون. ثاني شيء اللي عجبتني في الوان ستيب واللي ما لقيتش في الريفلون سي كو مني كنكون كنصايب اون ميش كنقدر نبقى ندور الوان ستيب على ديك لا ميش شحال ما بغيت، الوغ كو لا ريفلون خاصك تدورها غير مره وتيري فيغ لو با. ما قديتش نبقى ندور ونعاود، ما عرفتش واش سي دو لي بيكو ديالها ولا النوع ديال جوستومون السنينات اللي دايرين في لا ريفلون، مي ان توكا ما قديتش نبقى ندور ونهبط. كندور تدويره وحده اي جو ليس، وكنعاود ندور تدويره وحده حتى لجوج تدويرات اي جو ليس، الوغ كو بالاخرى يمكن لي نبقى ندور حتى ليا. دونك هادو هما لي ديفيرونس اللي بانوا ليا. نساينو ساعتين ونرجع نقول لكم شنو كنفضل، واش الريفلون ولا الوان ستيب. A few minutes later. اشوف قربتكم. الوغ bon في التنتيف je pense que ça se vaut. بجوج مشنتفين un peu. j'ai pas mis de sérum donc شعري لا من هنا كنحس به نشف بزاف باسكو انا شعري il a besoin d'hydratation dernièrement ولا ناشف بزاف. خاصني نكثر من لي ماسك باش نهيدراتيه باسكو جو سون كو نشف ليا مزيان. سينو من جهه لا بروس وان ستيب كوم من جهه لا بروس ريفلون كنحس انه تنفخ دي دو كوتي، مي سا قلت لكم سي دو حيت ما درتش السيروم دونك كنحس في شعري كيتنفخ سورتو مع لوميديتي، وهاد الايامات كاينه لوميديتي والصهد بزاف في المغرب. دونك دوكو سورتو في الرباط انا مشيت لمراكش شعري كيولي بحال هكا، مي في الرباط كاينه لوميديتي كثيره دونك شعري كيتنفخ اي ما درت حتى شي سيروم. سينو لا جينا نشوفوا من جهه التصاويبه كيبان لكم الفرق كنظن 100%. الفرق باين. هاد الجهه فريمون elle a gardé la forme ديالها. elle promet du volume, il y a beaucoup de volume. هنايا elle promet du volume ما كاينش volume، يعني الشعر هابط بحال ليميت صيبتو بليسير وما صيبتوش مزيان. دونك من هاد الجهه كتلاحظوا ان الشعر هابط من هاد الجهه فريمون يا بوكو دو فوليوم كيما وعدتنا لا بروس، باسكو لا بروس ريفلون هذا هو الهدف ديالها، هي انها تخلي لك الفوليوم في الشعر ديالك. وانا كنظن بلي هاد الجهه كتحترم بلوس لو فوليوم ديال الشعر كو هاد الجهه اللي فريمون هبطات ليا شعري. ابري بطبيعه الحال سو ني با لو ميم بري، راكم عارفين هادي دايره ان توكا من عند ايفا بلوش قنيطره 350 درهم كونتر هادي دايره 900 درهم عند اسماء اكسسوارز شوب، يعني plus que le double du prix ديال هادي. le résultat c'est pas vraiment نفس الشيء كما كتشوفوا. هاد الجهه فيها الفوليوم، هاد الجهه ما فيهش. دونك سا ديبون دو نتوما وشنو باغيين ونتوما والبودجي ديالكم. الا ما عندكمش بودجي بلوس كو سا يعجبكم الريزولتا في الشعر، يعني بغيتو شعركم يكون بحال هكذا بلوس هابط، باوي لا وان ستيب فخا تو سامبلومون لافير. الا كنتو فريمون فو فولي دو فوليوم في الشعر ديالكم و يعني بغيتو بلوس هاد لو ريزولتا والبودجي ديالكم كبر شي شويه، ديك الساعه لا ريفلون فخا لافير. دونك فوالا قارنت لكم ما بين لي دو. كليرمون الا سولتيني اين جهه عجبتني ما غاديش نقدر نجاوبك باسكو سا ديبون دو كل نهار والدماغ ديالي. كاين نهار اللي غادي نبغي شعري يكون هكذا فيه بوكو دو فوليوم ومقاد مزيان من التحت، وكاين نهار اللي غادي نبغي شعري يكون ان بتي بو بلوس او ناتوريل وهابط بلوس. دونك صراحه لي دو انا عاجبيني. ندير سيروم باسكو شعري غادي يولي قد هكا. دايوغ الا كان عندكم شي سيروم زوين ا مو كونسيي اليزي. بور المومون موا جوتيليز هاد لو سموث سيكسي هير ديال لا مارك سيكسي هير، مي زعما جو سوي برونوز الا عندكم ان سيروم زوين باسكو جي انفي دو شانجي، جي انفي دان سيروم واحد اخر. دونك الا عندكم شي سيروم زوين تنصحوني به ما تنساوش تكتبوه ليا en commentaire. دونك هبطت هاد الجهه، جو نهبط هاد الجهه اوسي. هانتوما تشوفوا نيت ابري ابليكاسيون دو سيروم كيفاش غادي تجي كل جهه فيهم. اب اي اب. Et donc voici le résultat final avec sérum et tout. Donc à vous de voir ina côté عجبكم واش le côté un peu plus naturel mais en même temps assez lisse ou là le côté qui donne vraiment du volume le char et qui est beaucoup plus مقاد من التحت. Donc à vous de voir celle qui vous intéresse, à vous de voir le budget اللي عندكم واللي باغي نحطوه في une brosse soufflante. En tout cas moi franchement j'aime les deux, j'aime le résultat ديال les deux. Après نهار صراحه نكون باغا شعري يكون ليس j'utiliserai un lisseur parce que الا بغيتي فريمون الشعر ليس il y a pas mieux qu'un lisseur. هاد لي بروس soufflantes
ما غاديش يصلح لكم. الا كنتو vous aimez plus les cheveux هكذا اللي كيبانوا avec du volume مصيبين naturellement etc. bah oui je vous conseillerais soit la Revlon soit la One Step pour un résultat un peu plus désordonné mais واخا هكاك زوين. يعني j'aime bien صراحه même le résultat ديالها je le trouve sympathique. Après هذا il est plus مقاد. Donc à vous de voir. J'espère que la revue elle a les deux brosses Revlon et One Step تكون عجباتكم. ما تنساوش خليو ليا لي لايك اللي عجبتكم هاد لا فيديو كوم سا ندير لكم هكذا دي كومباريزون ما بين دي برودوي اللي غادي تطلبوهم مني. ما تنساوش ايغالمون تشتركوا في القناه الا كنتو مشتركينش. مرحبا بكم انا زينب من قناه زي بيوتي. اي ما تنساوش تفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم لي نوتيفيكاسيون ديال لي فيديو جداد. Et maintenant je t'avais aussi تخليو ليا les commentaires ديالكم parce que j'adore vous lire. D'ici là je vous fais d'énormes bisous. نتلاقاو très bientôt vidéo جديدة. السلام عليكم.